اول حاجه، هذا قرار يتحمله الكاف بدرجة اولى. الكاف هي اللي هيئت ارضية لصراع بين، نقولوا نحن، زوز بلدان اخوات، زوز بلدان شقيقين. هي المتسبب تعتبر الكاف بما انه وافقت على القميص هذاك اللي يحتوي الخريطه؟ شوف، اول حاجة الكاف تعرف كل شيء، تعرف يعني في الامور السياسية عندها علم ويلزم تكون عندها علم بكل شيء، بكل كبيرة وكل صغيرة وكل حاجة تنجم، كل موضوع ينجم يعمل مشكل. في الحالة هذه تعرف الصراع ما بين الجزائر وما بين المغرب والعلاقة المتوتره. انت كي تتابع تعمل هكاك زدت وترت العلاقة اكثر. و en plus فما حاجة نتطرق لها انا ديما، ماهوش يعني négatif، لكن هذا واقع الحال، يقول لي لقجع هو العنصر الاقوى في افريقيا لدى الكاف. يعني لقجع عنده ينجم يكون عنده يد في الحكايه، في قرارات الكاف، في نقولوا نحن قرارات لصالح بلاده. نقول لك الحاجة هذه اول حاجة سياسيه، normalement الكاف ما يدخلش تحت الغطاء هذايا، normalement الكاف ما يكون محايد في الحكاية هذه. به.